كيسيونير معاك انس الباز عندي بزاف اخويا انا جي بور دو تي كيسيونير. لا تخافش اخذ راحتك. راه عايز انت واش بغيت دير كيسيونير على نوردي الخماري ولا كيسيونير بورن اوت ولا كيسيونير زوم عزل غنديروا هكذا لي كيسيونير على كوموند فهمتي غنجيبوا لي انفيتي نحطوا لهم لاكارت بحال الماكله فهمتي نديرهم ثلاثه انا معاك انا واخا زوم شنو هي زوم بغيت دير زوم دير زوم وانا غنصورك انايا ناخذ الكاميرا غنصورك انايا فاس كاميرا غادي نصورك على غادي نزومك في الحياه ديالك في الشخصيه ديالك واخا عطيني الكاميرا دوك عزل الزوم غنديروا الزوم ما كنتش عارفك انك انت دايره بحال هكذا انت اللي خنتيني انت اللي لقيتك مصيفطه ميساج في الواتساب اجي صراحه افلام مغربيه مازال ما درتوش في الواتساب دوك يديروا الواتساب الله يخليكم واخا برنامج ما فيهوش واتساب الواتساب ولا مهم جدا في الحياه انس الباز غادي نديروا كيسيونير زوم الى دوك غادي نسولك غادي تجاوبني هذا هو البرينسيپ ديال الاسئله هما هادو الا كنتي ديفو انس شنو ديفو غتكون راه بلاتي انس انا مزومي عليك زعما الى كذبتي الى بغيتي تقول عليا غتبان هو ماشي شي ديفو كبير حيت حنا ديما كنبغيو نستروا على العيب ديالنا معلوم مي لامباسيونس اون دير بمعنى جو سوي تري امباسيون في حياتي دابا كاين بيرن اوت كاين اللي قلت لك قبيله غوتور امبولي داكشي ما كرهتهمش يخرجوا غدا كاملين انت بغيتي تمثل دابا بغيتي دير افلام بغيتي افونسي دون لا في مابقاش كتسنى الخدمه العام الجاي لا الخدمه جيم بيان تو سكي بيان في مي فيت في واخا الا كنتي انس الباز الا كنتي بليه شنو بليه نتايا الكارو حيت ما فان جي با ريوسي ا لونلفي كنت قطعت واحد شحال ديال ورجعت له بون سي بيت اون فات فاش قطعت بديت كنغلط بزاف دونك والحرفه ما خصهاش دونك دابا كارو سبور فان اون با الدروا دون بارلي زيد انت با الدروا دون بارلي دو كوا ما انا كنصح حتى شي واحد يكمل كارو بيان سور واخا كانت فيك شي بليه اخرى وحيدتها بلي بيك هيت راديو في الصباح حيدتها باسكو تفانتيت عرفتي فهمتاني تفانتيت انا سباز الا كنتي عذاب شنو الحاجه اللي كتعذبك عذاب القبر كتخاف منه قريتي عليه نو جو لي دي كوم سا سي فري واخا قريت شي كلمه قلتها واخا تنقلب شنو نجاوب كاين شي حاجه كتعذبك اللي فاش كديرها كتعذبك كتقول على عذاب الا كنت عذاب غنكون لومبوتياج تيمرضني فريمون مي لومبوتياج بور اتر بريسي لومبوتياج دو كازابلانكا وي الا كنتي باش بغيت تمشي من واحد البلاصه ل 50 متر لبلاصه اخرى خصك ساعه ونص معلوم كان فليب جيم با الا كنتي باطل شي حاجه بعد المرات باردون ولي كنحط الطوموبيل وكنشد الطاكسي سي فري كنكمل الحلو هذا الا كان شي رونديفو صعيب ولا معلومه هذه كاع الناس كازا كتوقع لهم فاش كتكون خصوصا ما كاينش بلاصه كيعرفوا منين يدوزوا سي با كومون يفون معلوم غير كاين معلوم راه شوف راه كاين نورمال كاين بيرمي ديال المغرب وخاصو يديروا بيرمي د كازا كاين البيرمي ديال كازا اللي هو فيه نقاط الهريف في مهرف تاعي شي واحد في الطريق كيتنقصوا لك النقاط انا سباز الا كنتي باطل شي حاجه تقالت عليك باطل شي حاجه اللي ما تقالت غير طاحت عليك هكذاك الباطل اللي كان طاح عليا في الفيلم اللي تكلمت عليه صديقه توتالور جو فولي اون بارلي مي بون ديال عبد اللطيف العبيد الدور ديال عبد اللطيف العبيد دونك اللي كان كيهضر على لي زاني دو بلون فان اي دونك هذيك الوقيته اللي كان في المغرب كان كيتشدوا فيه الناس اللي كي بارل كيون يعني دي اوبينيون اللي كيهضروا على اي دونك كانت هذيك لا سيكونس شنو هي لا سيكونس انك يعني مشدود بسناسل اي اون سليب نورمالمون مكتوبه في السيناريو وانا كنت قبلت في السيناريو غير هو كونط اون اريفي على تورني قال لي المخرج عبد اللطيف القطع غديرها يعني نو 100% نو قلت ما اون سي با مي داكور سور سا زعما هذا راه سكوب جي جامي راكونتي جو لو راكونت ا توا قال لي bon comment on fait écoute si tu as 5 minutes
قنعني يعني explique-moi pourquoi on a besoin d'enlever à 100% les habits. قال لي écoute, premièrement غادي تكون caché. يديك tu vas être caché. قال لي deuxièmement يعني في هذيك ليبوك ديال لي زاني دو بلون ماشي كانوا كيحيدوا لهم الحوايج راه كانوا كيديروا شي حوايج كثر كانوا المهم بيب القراعي enfin tu as compris et donc شربت قهوه وقلت لهم علي on y va go let's go le seul problème شرب قهوه قال لهم allez on enlève le slip لا ماشي داكشي لا هو je lui fais confiance quand il m'a dit que هذيك يعني حقيقه اشياء وقعوا خص شي واحد يتيموني عليهم الا ما كانش انا نتيموني عليهم حتى شي واحد ما غادي يتيموني عليهم داكشي اش مثلتها واخ دونك مثلتها le seul problème qu'il y a eu c'est que je pense ما نطيح الباطل على حتى شي واحد واحد السيده هي اللي دارت كاع هذا المشكل باسكو بيان سور دخلنا نصوروا هذيك لا سيكونس وكانت ايكيب ريدويت لي في نافي با لو دروا دو رونتري كانوا غير لي غارسون لا سول في اللي كانت سي لا سكريبت هي سي دان سيغتان اج حاجه زعما et j'avais واحد يعني فوطه ماشي جيتي با نو à 100% خرجت هذيك البنت اللي ما خلوهاش تدخل حيت قالوا لها ايكيب ريدويت مشات عيطات على لي جورنو قالت لهم انس يتعرى وداك الشيء دونك moi ce que j'ai fait quand j'ai vu ça que Anas était nudiste وعزيز عليه يتعرى في التورناج باش بغيتي تجاوب ما عندك ما تجاوب صافا انس راه لابس حوايج اليوم دونك non mais j'ai laissé parler moi je dis et je le redis encore هذيك حقيقه مرة وقعت في المغرب في سنوات الرصاص وخصها تمثل اكثر من داكشي يعني شي واخا سي جافي على غوفير جو لا غوفري سون بروبليم انا سبازي وهذوك اللي كيقول لك لا وانت ما مربيش وبادي ما عنديش حتى شي مشكل يقولوا اللي بغاو واخا زعما سي ils sont comme moi je suis libre de jouer ils sont libres de parler صافي تري بيان سي بيان دي صفقوا عليه اللي بغى الفيلم يتفرج فيه اللي ما بغاش يجلس في دارهم هادشي اللي كاين الا كنتي خلعه عمرنا دينا شي واحد بزاز قلنا ليه دخل تفرج معلوم ما كاينش الا كنتي خلعه انس الباز واش كتخاف ما كنخافش بزاف لا فيغيتي كنخاف حيت كاين الناس اللي كيخافوا من الظلام مثلا ما عنديش هذا المشكل كنخاف من المشاكل اون فيت جي يعني الخوفه ديالي الكبيره هي لي جون اي المشاكل جوستومون بحال هكا شنو الناس غايقولوا عليا ديما كنطلب الله تنقول يا ربي تكلموا عليا الناس بالخير هادشي اللي كاين سي تو سكو جو دوموند جو دوموند ني يعني كاع دوك الحوايج الاخرى ارجون ولا لا بلوز امبورطون عندي سي كو لي جون بارلون بيان دو مو عاد لي زوتر تروك كي فيان وحنا راك عزيزين اخويا كنحبوك اخويا شكرا انس الباز شكرا